1 demi mv au carré. d'accord. هنا في الروتاسيون مثلا عندي هنا مثلا واحد لاتيج مثلا، ناخدو مثلا اون تيج اسيدي بحال هكا. عندي اون تيج، هذا مثلا هذا هو هذا مثلا ضغوات فيرتيكال، وعندي مثلا اون تيج يقدر يجي في الامتحان يعطيك اون تيج. هاد التيج عندها واحد لا لونغور ال، وعندها سيدي واحد السونتر دينيرسي جي الى اخره. دونك لو بوين انيسيال ديال لاتيج مثلا، لو بوين انيسيال ديال هاد لاتيج هو هاد لا بوزيسيون 1. لا بوزيسيون 2 ديال لاتيج هي هاد لا بوزيسيون 2 فاش غادي دوز يعني من هاد لاكس، من هاد لا دغوات فيرتيكال، فاش دوز من هاد لا دغوات فيرتيكال. دونك لاتيج هنايا عندنا واحد لاتيج يعني من هاد لا بوزيسيون 1، ودرنا يعني افيك اون انكليزون الفا مع هاد لا دغوات فيرتيكال. هذا واحد المستقيم اللي هو وهمي. داكور. دونك لو بوين لا بوزيسيون انيسيال اللي غتبدا منها لاتيج هي لا بوزيسيون 1 فاش غادي نكونوا شادينها متفقين. دونك لوغسك جو لاش هاد لاتيج il va descendre, là elle fait le mouvement de rotation, il va passer par la position 2. D'accord. Donc on applique le théorème d'énergie cinétique, on a delta EC من 1 ل 2 كتساوي سيدي هي la somme des travaux des forces من 1 ل 2 appliqué على هاد لاتيج. Donc delta EC كتساوي هي EC2 moins EC1 كتساوي la somme des travaux appliqué على هاد لاتيج. داكوغ. دونك مثلا شنو هما لي فورس ابليكي على هاد لاتيج؟ دونك لي فورس ابليكي على هاد لاتيج عندي لا فورس دو بوين مثلا. داكوغ. وعندي مثلا لا فورس دونك لا فورس ابليكي par l'axe de rotation. داكوغ. لا فورس ابليكي par l'axe de rotation R. داكوغ. دونك هنا غادي نديرو مثلا لو travail du poids plus le travail R ديال l'axe de rotation. دونك هنايا التيورم دينيرجي سينيتيك شنو كيساوي؟ عوض غادي نديرو دلتا او سي كتساوي 1 دومي اف في كاري، غادي نديرو قلنا 1 دومي جي دلتا ديال اوميغا 2 او كاري موان 1 دومي جي دلتا اوميغا 1 او كاري. يعني عوض مثلا سميتو دابا خدامين كنعطيك مثال وكنشرحو لا رولاسيون كتساوي لا سوم دي طرافو. داكوغ. دونك هنا هاد لو تيوريم دينيرجي سينيتيك راه غتساوي لك لا سوم دي طرافو. دونك هنا في التيوريم دينيرجي سينيتيك بالنسبه للروتاسيون شنو كيكون عندي؟ هي او سي دو موان او سي 1 هي 1 دومي جي دلتا اوميغا 2 او كاري ناقص 1 دومي جي دلتا اوميغا 1 او كاري كتساوي لا سوم دي طرافو. دونك لي فورس لي ابليكي على هاد لاتيج قلنا هو لو بوا ديال هاد لاتيج ولا رياكسيون ديال لاكس دلتا حتى هو كيطبق يعني اون فورس على هاد لاتيج. كون ما كانش لاكس دو روتاسيون طبيعه الحال لاتيج غادي طيح. دونك شكون اللي شاد ليا شكون اللي شاد ليا لاتيج؟ دونك لاكس دو روتاسيون il ابليك واحد الرياكسيون عليها كنسميوها رياكسيون ار. يعني ابار لي فروتمون ما هضرناش على لي فروتمون، نعتبروا لي فروتمون نيغليجابل في هاد لوكا. دونك هادي هي لوكا ديال سميتو. دونك في هاد لوكا مثلا طلقنا لاتيج سون فيتاس انيسيال. في الاول طلقنا سون فيتاس انيسيال يعني ان اوميغا 1 ديالها كتساوي زيرو. دونك تقدر تبقى ليا من بعد. دونك هادي لا رولاسيون اللي خصك تحفظ لوكا دو روتاسيون. دونك هنايا تقدر تولي ليا زيرو. دونك غتبقى ليا هي 1 دومي جي دلتا اوميغا او كاري ناقص زيرو كتساوي لو طرافاي ديال لو بوا. شفنا بحال هاد لي كاف يعني في لي لايف. داكوغ. لي لايف 1 دومي بلس لو طرافاي ديال ار كيساوي زيرو. صافي. علاش لو طرافاي ديال ار كيساوي زيرو؟ لان المومون ديالها لو طرافاي ديال اون فورس في الروتاسيون كيساوي هو المومون ديال ديك لا فورس دي دلتا، والمومون ديال ار كيساوي زيرو. علاش؟ لان لا فورس ار il coupe l'axe de rotation. اي فورس كتكوب il coupe l'axe de rotation المومون ديالها كيساوي زيرو. دونك اوتوماتيكمون راه لو طرافاي ديالها كيساوي زيرو. ولو طرافاي دو بير غادي نجبدوه من الشكل، غادي نديرو الاسقاط وغادي نجبدوه. دونك تو سامبلومون. دونك واخا نكملو ماشي مشكل. دونك نكملو حنايا خاسرين والو. دونك هاد جي دلتا قلنا بالنسبه انتيج qui passe son يعني qui passe son l'axe de rotation par l'axe de rotation par l'extrémité ديالها. قلنا جي دلتا ديالها الا باقي عقل هو جي دلتا ديال النتيج هو 1 sur 3 ml au carré. donc هو 1 sur 3
ml au carré, d'accord. دونك هذا بوغ اون تيج، ولكن بشرط يكون كيدوز من ليكستريميتي ماشي من لاكس دو روتاسيون. دونك اش غادي نديرو؟ دونك هاد لا روتاسيون ديال فارياسيون لينيرجي سينيتيك اش كتساوي؟ هي ان دومي، غتفتح القوس، غتجي دالتا غادي نعوضها هي ان سور 3 اها زيد ام ال او كاري، ام ال او كاري لا ماس ديال لاتيج في الطول ديال لاتيج او كاري فوا لا فيتاس اللي عند هاد لاتيج فاش غدوز من هنا. نفترضوا قالوا لينا مثلا هنايا طلبوا مني، يعني طلبوا مني هاد لا فيتاس، نفترضوا ان هاد لا فيتاس هي لانكوني، غنخليوها هي هاد اوميغا 2 هي لانكوني. دونك خاصنا نقلبوا على شي حاجه، نفترضوا ان هاد اوميغا 2 هي لانكوني، داكوغ. دونك كتساوي لو طرافاي ديال بي. اش كيساوي لو طرافاي ديال بي؟ لو طرافاي ديال بي قلنا كيساوي هو ام جي اش بلس ام جي اش لما ام جي اش. هنا لو طرافاي ديال بي غادي يكون طرافاي موتور، لان بي متفقين كتساهم ليا في الموفمون، متفقين كتساهم ليا، لو طرافاي ديالها غادي يكون موتور، يعني لولا بي راه ما غاديش لو كور غادي يدير الموفمون دو روتاسيون. دونك هنا غادي نديرو بلس ام جي اش، داكوغ. دونك شنو هي اش؟ اش هي لا ديستانس اونتر، دونك هي لا ديستانس اونتر يعني لي دو بوزيسيون. دونك غادي نديرو هذا هو لاكس دو روتاسيون، داكوغ. غادي نسقطوها ديالها او زد، مثلا نسقطوها ديالها او زد، داكوغ. دونك هاد جي غادي ياخد جوج لي بوزيسيون، هاد لا بوزيسيون ديالو هادي هي زد ان، زد ان، متفقين. دونك حنا اش كناخدو ديما باش نلقاو هاد اش؟ غادي كنديرو يعني كنديرو لا بروجيكسيون، الاسقاط ديال لو بوين دابليكاسيون، الاسقاط ديال لو بوين دابليكاسيون. دونك غناخد لاكس او زد ديالي هو هذا، غندير الاسقاط ديال لو بوين دابليكاسيون، متفقين. هذه هي زد ان، داكوغ. دونك في لوكا الاول الاسقاط ديال البوين دابليكاسيون هو السونتر دينيرسي ولا سونتر دو غرافيتي، داكوغ، غيعطيني هو هذا هو زد ان. وهاد لاتيج فاش تكون في يعني فاش تكون في هاد لا بوزيسيون 2 غتكون بحال هكا، بحال هكا، سمع معايا مزيان. هاد لاكس دو سونتر دو غرافيتي ولا سونتر دينيرسي غادي يكون هو هذا، غرافيتي غادي يكون هو هذا دونك هذه غتكون هي زد 2. دونك هاد لا ديستونس هادي من هنا حتى لهنا غتكون هي اش، داكوغ. دونك اش عندي هي هاد المسافه هادي، هي هاد المسافه هادي. دونك خاصني نجبد هاد اش. دونك غادي نشوف ناخد هاد المثلث هذا، غادي نشوف شنو هي اش كيفاش غادي نجبدها، داكوغ. دونك اول حاجه عندي من هنا حتى لهنا ناخدو هاد لو بوين هو او مثلا، ناخدو هاد لو بوين هو او، وغادي ناخد هاد لو بوين مثلا نسميه هاد لو بوين الاول نسميه سي اللي هو الاسقاط ديال زد ان هنايا، متفقين. هو الاسقاط ديال، متفقين، هو اللي عمودي على هاد لا دروات فيرتيكال، متفقين. هو سي، وهاد لو بوين نسميه هو هكا. انت تعرف علاش كنسميو هاد لو بوين. دونك الشكل شنو عندي فيه؟ عندي بحال هكا. دونك عندي هادي هي جي، هادي هي او، دونك هذا هو لو بوين سي، وهذه هي الفا. نفترضوا الفا عطاوني فيها 30، خاصنا ناخدو كلشي ال مثلا فيها مثلا 1 متر، نحطو كلشي، داكوغ. دونك ال فيها 1 متر، دونك هذه هي ال، وهاد لا ديستونس هادي هي ك، هادي هي ك حتى لهنا هي ك. دونك لا تيج فاش تكون فيرتيكال، بعدا اول حاجه فاش تكون فيرتيكال لاحظ ك راه كيمثل ليا هو جي، يعني فاش تكون لا تيج بحال هكا فيرتيكال راه كتكون يعني واقفه لا تيج بحال هكا، فهاد لو كا راه كا هو جي، غادي يكون يعني كا غادي يكون في لو ميليو. دونك لا تيج واقفه، لا تيج فاش توقف هكا فين غادي يكون كا؟ غادي يكون في لو ميليو، صافي غادي يكون في جي، داكوغ. في جي توجور راه كا هو جي، ولكن كا فين غادي يكون؟ غادي يكون في ميليو د لا تيج. يعني هاد لا ديستونس او كا راه كتساوي هي ال على جوج، لا ديستونس او كا غتساوي ال على جوج، داكوغ. وإلا فهمتي هاد ليكزيرسيس مزيان ما كتلقى مشكل في الغوطاسيون. لا بليبار دي زيكزيرسيس اللي غادي يجيوكم من بعد صافي راه انا هاد الميساج جاني دابا، متفقين، جاني غير راسي نعيم ما مجلي ما والو، وقلت غادي نخدمو معاكم لانه من الاحسن تاخذ معاك واحد المثال في الغوطاسيون ومثال في الترانسلاسيون، من الاحسن. دونك اش قلنا هاد لا ديستونس اوكا قلنا هي ال على جوج، من هنا حتى لهنا هي ال على جوج، داكوغ. خصك تفهم الشكل لان هاد لا تيج جات وقفات دابا هكا. دونك هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا ال على جوج، ومن هنا حتى لهنا هي ال، لان هكا دابا هاد لا تيج واقفه بحال هكا، كانت هكا دايره. وفاش وقفات لاتيج، هاد لا بوزيسيون كا هي لا بوزيسيون 2 ديال جي، كا راه هي لا بوزيسيون 2 ديال جي، والسي هي لا بوزيسيون 1 ديال جي. دونك هادي هي كا، فين كاين كا؟ لاحظ كاين في لو ميليو، والسي هو هذا، السي هو هذا،
دونك جيسبيغ تكون دابا فهمتي مزيان. دونك انا شنو بغيت هاد المسافه هادي هي اش بين كا و سي هي اش. دونك اش غادي ندير؟ غادي نحاول ندير اوكا اش كتساوي اوكا. لا ديستونس اوكا كتساوي هي او سي اسيدي هي او سي من او حتى لسي زائد سي زائد كا من او سي زائد سي كا. داكوغ. انا علاش كنقلب على سي كا؟ لان سي كا هي اش. كنقلب على سي كا لان سي كا هي اش. دونك سي كا هي اش. دونك غادي نعاود نكتبها هي او سي زائد اش. دونك اش كتساوي هي هادي ناقص هادي. دونك هي او كا ناقص او سي. متفقين؟ دونك اوكا راه عرفتها. اوكا راه هي النص ديال ال على النص ديال ال. اوكا من حتى لهنا هي النص ديال ال. دونك اش كتساوي هي ال على جوج ناقص او سي تو سامبلومون. داكوغ. دونك هاد المثال فهمتي راه الامتحان كيتحط بزاف لي زيكزام. دونك غيبقى ليا او سي. كيفاش غادي نجبدها؟ او سي هي لا ديستونس هادي هي لا ديستونس. غادي نرجع للمثلث ديالي هذا اللي رسمته هنايا. رجع لهاد المثلث هذا. داكوغ. رجع لهاد المثلث شوف مزيان. دونك هاد المثلث هذا كيمثل ليا او سي كيمثل ليا المحاذي ديال الفا كيمثل ليا المحاذي يعني لا جاسون. دونك غادي نخدم الكوسينوس ولا طونجونت. متفقين؟ غادي نشوف شنو عندي. هاد او جي عندي ولا ما عنديش؟ عندي. شنو هي هاد او جي؟ هي ال على جوج. هي ال على جوج. دونك هنا غادي نخدم المحاذي. دونك غادي ندير كوسينوس الفا سيدي كيساوي هو يعني هاد او سي متفقين على او جي او سي هي علاش كنقلب. دونك او سي كتساوي هي هادي في هادي. دونك هي كوسينوس الفا فوا او جي. و او جي شنو كيساوي؟ او جي راه هو ال على جوج. دونك هي ال على جوج في كوسينوس الفا. دونك غادي نعاود نجي نعوض هنايا. دونك اش كتساوي هي ال على جوج ناقص ال على جوج كوسينوس الفا. دونك اش كتساوي هي ال على جوج عامل ل ان موان كوسينوس الفا. ونجي نعوض هنايا. دونك كتساوي ليا هي ام جي في ال على جوج عامل ل ان موان كوسينوس الفا نزيد القوس. دونك ومن بعد غتكمل وغتلقى اوميغا. داكوغ. هي ان دومي ان سيغ 3 ام ال او كاري فوا اوميغا دو او كاري. داكوغ. دونك حنا غادي نقلبو حنا على اوميغا. غادي نصيفطو كلشي للجهه الاخرى. هنا تولي ان دومي في ان سيغ 3 تولي هي ان سيغ 6. داكوغ. عندي لا ماس هنايا. هاد لا ماس راه هي لا ميم ماس. دونك لا ماس غتمشي ليا هنايا وتمشي ليا لا ماس هنايا. دونك شنو غادي يبقى ليا؟ نكملو هنايا. دونك غتبقى ليا هي ان سيغ 6. غتبقى ليا هي ان سيغ 6 فوا ال او كاري فوا اوميغا دو او كاري كتساوي هي ال على جوج. وما ننساش نجي نسيت جي فوا جي. داكوغ. حيت مشات ليا لا ماس. دونك ان موان كوسينوس الفا. دونك هنا عندي ال هنا عندها ال كاري. يمشي ليا الكاري غتبقى ليا ال وحده. دونك غادي نديرو اوميغا دو او كاري كتساوي ليا سيدي مثلا هي واحد ان سيغ 6 يمشي لوطخ كوتي يولي هو 6. متفقين؟ ديفيزي باغ ال تمشي للجهه الاخرى بقات ليا هنا ال مشى ليا الاو كاري بقى ليا ال تمشي للجهه الاخرى تولي ليا 6 سيغ ال فوا جي عامل لي ان موان كوسينوس الفا. داكوغ. نتمنى ما نكونش درت شي ايغور كيلكو باغ. داكوغ. نسينا واحد الحاجه. نسينا هاد جوج. دونك هنايا هاد جوج بتولي هي 3. داكوغ. هي 3. دونك اوميغا 2 نحيد الاو كاري. غادي ندير جذر. غندير غاسين. دونك غاسين 6 على جوج هي 3. دونك هي 3 فوا جي سور ال عامل لي ان موان ولا فاكتور ان كوس الفا. دونك هادي باغمي يعني سي ان بون اكزومبل. مزيان تراجع هاد ليكزومبل. راه tu auras pas de problème avec la rotation si يعني si tu as compris cet exemple. d'accord. donc j'espère تكون يعني فهمتي مزيان هاد لوكا ديال الروتاسيون. نقدر دابا ندير دابا شي لوكا ديال ترانسلاسيون تاع لا فارياسيون ديال غريسينيتيك. دونك واخا زيد نديرو الترانسلاسيون حتى هي خاطره. خليك معايا وما تخرجش من الفيديو. دونك لوكا اللي غادي ندير مثلا غادي ناخدو هاد لوكا هذا. متفقين؟ دونك عندي واحد الجسم كينتقل انكور اس كينتقل يعني من لو بوين ا لو بوين بي. ومثلا هذا الجسم كينتقل سون فروتمون ما كاينينش. داكوغ. نيغليجابل. داكوغ.
دونك غادي يكون سمي جوست لا فورس دو بوا مثلا لا فورس دو بوا داكوغ. دونك مثلا نفترضوا ان عاطيني في لا ماس ديال الجسم مثلا هي 4 كيلوغرام داكوغ. لا فيتاس في في ا طلقنا سون فيتاس انيسيال متفقين ما كاينش لي فروتمون لا فيتاس في ا سون انيسيال. وقال لي مثلا وصل بي افيك اون فيتاس مثلا وصل بي افيك اون فيتاس ديال مثلا مثلا 10 متر بار سكوند نفترضوا مثلا 10 متر بار سكوند وان لومبلون انكليني راه انكليني بان لونغل الفا افيك لوريزونتال الفا كتساوي 30 درجه. راه ماشي دائما كتكون 30 درجه عندك كيصحابك راه غير كناخذوا 30 وصاف بحال قلتي شي حاجه عرف بقينا عرف في الفيزيك في سامبلومون راه ماشي توجور 30 درجه تفهماش غلطه داكوغ. دونك شنو هي لا كيسيون غادي نقول لك مثلا كالكولي لا ديستونس ا بي باش ينتقل ليا لو كور من ا حتى ل بي ساشون كو لي فروتمون سون نيغليجابل. دونك هنايا خليك معايا دونك اش غادي ندير اون ابليكون تكتب ليا في ليكزيرسيس عفوا غندير اون ابليكون le théorème d'énergie cinétique, le TEC, le théorème d'énergie cinétique, entre A et B, entre A et B, quand on fait l'examen, on applique le théorème d'énergie cinétique entre A et B, on a delta EC, أول حاجة نكتب على ديال الأولى متفقين delta EC كتساوي la somme sigma des travaux des forces متفقين من A حتى ل B. دونك لي فورس واخا لي فروتمون نيغليجابل راه ار كاينه واخا لي فروتمون نيغليجابل هاد بي تكون هي هادي فيرتيكال توجور ولكن ار راه كاينه راه ار ما يمكنش تكون راه عندك تبقى تقول مع راسك قال لك لي فروتمون راه ار ما كايناش لا ار راه كاينه راه اف اللي ما كايناش ار تي ولا اف هي اللي ما كايناش اما توجور ار كاينه داكوغ. دونك لو طرافي ديالها هو اللي كيساوي زيرو ار كتكون بيربونديكولير على ا بي لو طرافي ديال زيرو ولكن ار راه كاينه دونك الا نسيتي ار راه يقدر غتمشي لك واحد 120 واحد 0.5 ولا 0.25 متفقين جو سي با شحال ينقص لك الاستاذ. دونك دلتا او سي اونتر ا اي بي غنديرو او سي ديال لو بوين فينال هو بي موان او سي ديال لو بوين انيسيال هو ا داكوغ كتساوي لو طرافاي ديال لا فورس دو بوا من ا حتى ل بي بلوس لو طرافاي ديال لا فورس ار حيت كنا ار كاينه داكوغ و ار دابا راه كتساوي ار كتساوي علاش لان لو فروتمون ما كاينينش دونك اف هي اللي ما كايناش دونك من ا حتى ل بي. دونك هنا هاد ار تي تمشي كتساوي زيرو علاش غتقول ليه كار اسيدي علاش لان ار اي بيربونديكولير سور ا بي ما تكتبليش هادي كتب ليه بيربونديكولير داكوغ بيربونديكولير سور فيكتور ديبلاسمون ا بي تو سامبلومون. دونك هنايا السطر الثاني غادي نحاولوا نصرفوا كل حاجه دونك باش نلقاو دوك لو طرافاي دونك او سي بي كتساوي هي 1 دومي دونك هادي او سي بي كتساوي 1 دومي في بي او كاري موان 1 دومي ديال في ا او كاري داكوغ. دونك تساوي تيغال لو طرافاي دو بوا هنا لو طرافاي est un travail moteur le corps il descend فاش الكور قلنا كينزل كيكون لو طرافاي ديالو با طرافاي موتور دونك غادي نديرو بلس ام جي اش دونك هنا في هاد لوكا راه باينه راه اش كيساوي لو طرافاي دو بوا راه ديجا جاوبنا على هادشي في درس لو طرافاي دو بوا راه كيكون طرافاي بوزيتيف كيكون كيساوي ام جي ا بي سينوس الفا دونك غتاخد جوج لي بوين تاخد هذا هو لاكس او زد غنديروها بالزربه لاكس او زد غدير الاسقاط على لاكس او زد ديال بوين ا بوين بي تعطينا هذه هي زد ا وهذه هي زد بي وهاد لا ديستونس تعطينا هي اش داكوغ هاد لا ديستونس هي اش دونك هاد اش غندير لها واحد ترانسلاسيون نجيبها لهنايا باش نستغلها في هاد التريونغل هذا دونك اش داكوغ اش كتساوي ليا اش كتساوي اش كتمثل ليا اش هي المقابل الكوتي اوبوزي دونك غندير سينوس الفا كتساوي هي اش سور هاد ليبوتينوس الوتر هو ا بي تو سامبلومون دونك اش كتمثل المقابل غنخدم سينوس كيساوي هي اش كيساوي هو اش على ا بي الوتر هو ا بي دونك شنو تساوي هاد لا غولاسيون هنا لا فيتاس قلنا طلقنا الجسم سون فيتاس انيسيال دونك لا فيتاس تساوي زيرو دونك اش غيولي تيوريم ديال سينيتيك غتولي هي 1 دومي ام وما نساوش غادي نختزلو بام عاوتاني عندي ام هنايا و ام هنايا غتبقى ليا ام هنا و ام هنا دونك هادشي زيرو راه مشى غتمشي ليا دونك غتولي ليا هي اش هي 1 دومي في بي او كاري كتساوي جي فوا اش
و اش شنو كتساوي اش هادي راه كتساوي هي ا بي سينوس الفا ا بي سينوس الفا. دونك غنعوض اش هنايا دونك غتولي هي ا بي سينوس الفا. دونك غادي نصيفط جوج للجهه الاخرى تولي هي في بي او كاري في بي او كاري كتساوي جوج فوا جي فوا ا بي سينوس الفا تو سامبلومون. و في بي تو سامبلومون نديرو دابا الغاسين نحيدو لو كاري وندخلو الغاسين هي دو فوا جي. نون ما طلبوش مني في عفوا ما طلبوش مني في دونك طلبوا مني ا بي ما ننساش طلبوا مني ا بي. دونك ا بي غنصيفط دابا هادشي كامل لوطخ كوتي ما كانش عليا نجيب هاد الجوج. دونك غادي نخلي ديك الجوج غنعاود نصيفطها للجهه الاخرى. دونك غادي نخلي جوج ا بي بوحدها. دونك الا خليت ا بي بوحدها شنو غادي يولي هنايا غتولي هي في بي او كاري هاديك الجوج غتبقى هنايا متفقين. هنا جي غتمشي لوطخ كوتي كاينه الفوق غتنزل لتحت بويسك انا عندي الضرب غتنزل لتحت. دونك غتولي هي جي لتحت وعندي السينوس الفا لتحت سينوس الفا حتى هي تنزل لتحت. داكوغ دونك فينالمون نكتب لي ا بي نكتبها لي مقاده. دونك هي في بي او كاري في بي او كاري سور جوج فوا جي فوا سينوس الفا. دونك هادي هي لا غولاسيون. دونك هكا كنطبقوا لينيرجي سينيتيك. دونك جيسبيغ تكونوا استفدتوا بزاف من هاد لي دو اكزومبل لا في الروتاسيون ولا في لا ترانسلاسيون. داكوغ دونك الا عندك باقي شي مشكل ولا شي حاجه يمكن لك تواصل معايا في الانستغرام انس.فيزيك. داكوغ هو فين كنكون بزاف. داكوغ و فيسبوك مره داكوغ فيسبوك مره. دونك الا كان شي حاجه تواصل معايا في يعني في كونت انستغرام انس.فيزيك. و جيسبيغ تعاود لا فيديو توجور عاود لا فيديو الا بغيتي تفهم يعني مزيان لو كور. داكوغ لا بروميير فوا كتكون ما كافياش بطبيعه الحال. دونك عاود لا فيديو اون دوزيام فوا تروازيام فوا اكسيتيرا. وان شاء الله الا كانوا دي زيكزيرسيس راه غادي نحطهم لكم ان شاء الله في يعني في هذا لو كور ديال لو طرافاي انرجي سينيتيك. بوركوا با ما نحطوش دي زيكزامان ان شاء الله. دونك خليك توجور ديما رد البال يعني لاشين ديالي دير ابوني توجور دير لايك خلي ان بون كومونتير وما تنساش دير الجرس باش توجور كي يخرج لا فيديو يعني يوصلك. دونك ميرسي يعني بور فوتر اتونسيون صافقين. جيسبيغ هاد الفيديو يعني يكون فادك بزاف. ما تنساش بارطاجي مع صحابك توريهم للبروف انس. داكوغ ونخليكم ان شاء الله في لا فيديو الجايه سواء ان كور ديال الانرجي بوتونسيال ولا سواء دي زيكزيرسيس من انرجي سينيتيك. داكوغ دونك ا بيانتو. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.